رح ننتقل لشاب كثير صغير أو صبي كثير صغير عمره ما تجاوز ال 11 سنة، بس صوته تخطى عمره بمراحل وقدر يثبت جدارته وإمكاناته الفنية المميزة. أعجب بصوته الفنان جورج الصافي ابنه للعملاق الراحل وديع الصافي، فأتاح له فرصة ثمينة وساعده على صقل هالموهبة وقدم له كلمات وألحان أغنية وطنية بعنوان لا مش نحن. سام ديوب هذا الطفل السوري المقيم بلبنان عم يتابع دراسته الموسيقية بالمعهد الوطني العالي للموسيقى ببيروت، وهلأ هو معنا عبر السكايب لحتى ندردش معه شوي. يسعد صباحك يا سام. صباح النور واهلا وسهلا بقناه سما الفضائيه. بهالمناسبه بدي اقول مبروك النصر على حرب تشرين التحريريه، وان شاء الله نصر قريبا بقياده الدكتور بشار الاسد ان شاء الله. شكرا كثير يا سام، اهلا وسهلا فيك، ما شاء الله حولك. خبرنا بالبدايه عن اغنيه لا مش نحن، خبرنا اكثر عنها. تحيه للاستاذ جورج وديع الصافي، وشكر الكبير للمخرج روبير بيضة وفريق العمل اللي اشتغل معنا وشارك معنا كمان. تماما. كيف كانت الاصداء حواليك وقت اللي قدمت هي الاغنيه يا سام؟ ها مسؤوليه وان شاء الله بنقدر نكون قدها ومتفائلين خير. بالتوفيق يا رب. تمام. بالتوفيق دائما. طيب سام، خلينا نرجع شوي لهيك لقبل هي الاغنيه، المرحله اللي كانت قبل. كيف اكتشفت موهبتك الغنائيه؟ باي عمر كنت؟ وقتها كنت صغير، كانوا اخوتي عم يتدربوا بالبيت. صغير يعني كم سنه كنت؟ 4 سنين. 4 سنين. بلشنا مع بعض على الغنى، فاكتشفوا انه بحفظ الموهبه، بحفظ الكلمات الغنائيه بسرعه وكمان بأديها بشكل صحيح. تماما. خلينا نحكي عن دراستك للموسيقى بالطريقه الاكاديميه بمعاهد الموسيقيه اللي انت عم تتوجه لها وتتحضر فيها للموسيقى. دراستك صعبه سهله؟ شو تعلمت؟ شو ضفت شيء جديد لموهبتك؟ عم بتعلم من عود، وقبل ما اتعلم من عود كنت بمعهد لدو ميوزك اند ارت. تعلمت البيانو والغنى الشرقي، وتعرفت على الاستاذ توني البايع وتعلمت عنده. وحاليا بالاضافه لعلمي بالكونسرفاتوار عم بتعلم عند الاستاذ جورج وديع الصافي. حلو كثير. يعني قديش حلو انه يمكن حبك للموسيقى او للاغاني، يعني الواحد انه يدرس هذا الشيء بشكل اكاديمي ويصقل موهبته اكثر، مشان ما تكون بس مجرد موهبه، هي كمان الدراسه الاكاديميه اكيد بتساعد كثير. سام، لمين بتسمع؟ يعني هذا يعني هيك الجيل الجديد خلينا نقول بيسمع الاغاني الجديده، بيسمع المطربين الجداد، انت مين بتسمع؟ شو الاغاني اللي انت هيك بتستهويها او بتحبها؟ هلا انا في عندي الفنان المفضل وديع الصافي العملاق، او بالاحرى العملاق وديع الصافي. بسمع لصباح ولفيروز ولصبي شمس الدين ولمحي بركات، بالاضافه لبيتهوفن وموزارت وباخ. تماما. هو كثير مهم نسمع لهدول العمالقه لحتى نثقل موهبتنا اكثر وتصير قويه اكثر. كم ساعه يا ترى بتتمرن بالبيت غير دراستك بالمعهد، ولا لا انت بس تعتمد على المعهد؟ لا، أنا عندي أختي يانا ديوب سيزيام أنا بالكونسرفاتوار بتعزف على العود، وأختي بيرنا ديوب سانكيام أنا بالكونسرفاتوار بتدق على الفيولون. عاملين بروجرام، بنتبع بروجرام إنه نعطي لبعض إيدي موسيقالية اللي هن الأفكار الموسيقية، وإن كانوا أغاني أو معزوفات. وكمان يعني بنتمرن، عاملين باند مع بعض، انه كباند نتمرن مع بعض. الله يعطيك الف عافيه يا رب. طيب يعني هيك بختام فقرتنا سام، شو بتقول للاطفال اللي هن بعمرك واللي عندهم كمان حب للموسيقى؟ شو بتنصحهم يعملوا؟ بدي اقول لهم انه يهتموا ويكفوا بدراستهم، لانه هن حياتهم مستقبل تري بونسوليا، والله يوفقهم. امين يا رب. سام، نحن رح نختم معك بغنيتك يلي خبرتنا عنها، لا مش نحن، رح نسمعها منك ونقول لك يسعد صباحك، وشكرا كثير لاتصالك.